أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة كولونيل هارلاند ساندرز، الرجل الذي تدين له ربات البيوت بالولاء. هو متعهد أمريكي أسس سلسلة مطاعم كنتاكي التي اتخذت اسم الولاية التي ولد فيها في 9 سبتمبر عام 1890 ميلاديا. كانت أسرة ساندرز تعاني من الفقر وتدني مستوى المعيشة، فقد توفي والده وهو يبلغ من العمر 6 سنوات، فأصبح هو وأمه وحيدين يصارعان الحياة ومتاعبها. فاضطرت والدته للعمل، وظل هو يرعى أخيه وأخته ويعد لهما الطعام. لم يكن يعلم هارلاند بأن هذا العمل الشاق بالنسبة لمن في عمره كان يخبئ له في المستقبل مليارات الدولارات. لقد أتقن هارلاند فن الطبخ وأصبح يعشقه، وهذا سبب الخلطة الشهيرة التي اخترعها لاحقا. رغم المصاعب التي ظلت تلاحق هارلاند منذ وفاة والده، فقد أكمل دراسته الثانوية ثم التحق بالجامعة وتخصص في المحاماة. وعلى الرغم من دراسته فقد عمل في خدمة السيارات والمزارع والإطفاء والجيش، فيبدو أنه لم يترك عملا إلا مارسه. وبعدما تخرج من الجامعة عمل كمحامي في إحدى الشركات، ثم اشترى محطة لخدمة السيارات في ولاية كنتاكي، وكان يعيش حياة عادية، ولم يكن يعلم بأن باب الثروة سينفتح له على مصراعيه. وعندما بلغ عمر هارلاند 39 وذلك في عام 1929 ميلاديا، جاء إليه أحد أصحابه وهو يتذمر من سوء الطبخ في المطاعم الموجودة بولاية كنتاكي. فلمعت في فكر هارلاند فكرة إنشاء مطعم يقدم الطعام لسكان المدينة. بدأ هارلاند بالعمل والتخطيط، فحول أحد الغرف في المحطة التي كان يملكها إلى مطبخا لبيع الدجاج المقلي والبطاطس والخضار. فاشتهر المطعم خلال بضع شهور وأصبح مكتظا بالزبائن، فقام بإغلاق المحطة وتحويلها إلى مطعم تحت مسمى كافيه ساندرز. وبعد 10 سنوات اكتشف طريقة سرية لقلي الدجاج من دون الحاجة لاستخدام زيت الطبخ، لكن هارلاند لم يعجبه الوضع، فكان طموحه أكبر مما هو عليه في ذلك الوقت. وفي عام 1949 ميلاديا منح من قبل حاكم ولاية كنتاكي رتبة كولونيل تكريما له، وعرض عليه عام 1953 ميلاديا شراء المطعم مقابل 150 ألف دولار، ولكن هارلاند رفض العرض وأكمل مشواره. ولكن بعد فترة قصيرة اضطر لبيع المطعم بنصف المبلغ الذي عرض عليه من قبل حاكم ولاية كنتاكي، وذلك بسبب إعادة تخطيط المدينة وابتعاد مطعمه عن الطرق السريعة، مما قلل عدد زبائنه. بعدما خسر هارلاند من تجربته السابقة لم يستسلم، فبدأ بتحضير خلطته السرية وعرضها على المطاعم، ولكنه أصيب بخيبة أمل أخرى. فخلال 2 سنين لم يستطع إلا إقناع 5 مطاعم فقط، فكان خلال هذه 2 سنين يسافر من ولاية لأخرى من أجل بيع الخلطة الجاهزة. وشيئا فشيئا استطاع تأسيس سلسلة مطاعم دجاج كنتاكي حتى وصل إلى 200 مطعم. وفي عام 1963 ميلاديا وصل عدد فروع مطاعم كنتاكي إلى 600 فرع. وفي تلك الفترة قرر بيع امتياز مطاعم كنتاكي إلى جان براون والمليونير جاك ماسي مقابل $1,000,000 وراتب شهري يقدر ب40 ألف دولار، ثم بعد ذلك 75 ألف دولار مدى الحياة ومقعد دائم له في مجلس الإدارة. توفي الكولونيل هارلاند في 16 ديسمبر عام 1980 ميلاديا عن عمر يناهز 90 عاما، قضاها في صراع وكفاح لا يعرفان الملل واليأس. وما زالت مطاعم كنتاكي الشهيرة تواصل انتشارها بقوة حتى وصلت إلى 11,000 فرع حول العالم. شكرا لمتابعتكم سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة ومشاركاتها وتعليقكم عليها.
انتظرونا في قصة جديدة من وي.